على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. أما بعد، من يسمع؟ طيب، مر معنا بالأمس الكلام حول المسألة الثالثة، مسألة الولاء والبراء، أن المؤمن يحب المؤمنين ويبغض الكافرين، ويوالي المؤمنين ويعادي الكافرين. وهذه هذا الولاء والبراء، أصل الولاء والبراء من أوثق عرى الإيمان، كما قال النبي صلى الله عليه وسلم: أوثق عرى الإيمان الحب في الله والبغض في الله. الحب في الله والبغض في الله. ومر معنا ضوابط معاملة الكفار. قلنا من ضوابط معاملة الكفار ذكر العلامة الفوزان رحمه الله تعالى، ومر معنا من هذه الضوابط أننا ندعوهم مع عداوتنا لهم وبغضنا لهم، ندعوهم إلى الإسلام. وأيضا من ضوابط معاملة الكفار لا مانع من مصالحة الكفار ومهادنة الكفار عند الحاجة، إذا احتاج المسلمون لمصالحتهم ومهادنتهم، لكون المسلمين لا يقدرون على قتالهم. إذا كان الكفار لهم القوة والمسلمون لا يقدرون على قتال الكفار، فهنا يصالحوهم. فقد صالح النبي صلى الله عليه وسلم قريش، قد صالح النبي صلى الله عليه وسلم قريش، وكذلك للمصلحة، مع أن النبي صلى الله عليه وسلم كان أقوى منهم في ذلك الوقت، أقوى من قريش، لكن للمصلحة لا بأس إذا رأى الأمير والي المسلمين مصالحتهم أن يصالحهم وأن يهادنهم إذا طلبوا المهادنة والصلح وكان هناك مصلحة فلا بأس. قال الله عز وجل: وإن جنحوا للسلم فاجنح لها، أي طلبوا السلم، لا بأس من مهادنتهم للمصلحة، ولكن مهادنة مؤقتة ليست دائمة مدى الحياة، لا، إنما مثلا لفترة من الزمن. وأيضا إذا كان المسلمون ضعاف، فإذا قوي المسلمون واستطاعوا أن يقاتلوهم فتذهب هذه المصالحة وينقض هذه المهادنة. قال الثالث من ضوابط معاملة الكفار لا مانع من مكافأتهم على الإحسان إذا أحسنوا إلى المسلمين، لا مانع أنهم يكافئون على إحسانهم. مثلا كافر صنع لمسلم، أحسن إلى مسلم بأن أنقذه من نار، أو أن أنقذه من السقوط، فلا بأس أن يحسن إليه، يكافأ، لا بأس أن يكافأ، يعطى مال وليس هذا من الحب، لا، إنما لأجل أنه أحسن، يعطى لأنه أحسن. قال الله عز وجل: لا ينهاكم الله عن الذين لم يقاتلوكم في الدين ولم يخرجوكم من ديارهم أن تبروهم وتقسطوا إليهم إن الله يحب المقسطين. لا ينهاكم الله عن الإحسان إليهم، لا ينهاكم الله عن الإحسان إليهم، الذين لم يقاتلوكم في الدين ولم يخرجوكم من دياركم، وأن تبروهم وتقسطوا إليهم. فإذا أحسن الكافر إلى المسلم لا بأس من مكافاته ومن الإحسان إليه، بشرط لا يحب، إنما أحسن هذه المكافأة أعطيت لأنه أحسن إلى المؤمن. أيضا من ضوابط معاملة الكفار ذكر العالم الفوزان أن الوالد الكافر يحب ولده المسلم أن يبر به، لكنه لا يطيعه في الكفر. الولد مسلم والأب كافر، فواجب على
الولد أن يبر بأبيه، واجب ليس مستحب، واجب البر بالأب وإن كان يعني كافر، إن كان كافر. قال الله عز وجل: وصي الإنسان بوالديه إحسانا حملته أمه وهنا على وهن وفصاله في عامين أن اشكر لي ولوالديك إلي المصير. والديك لم يقل كافر أو مسلم. وبين الله عز وجل في سورة يعني هذا في سورة الأحقاف، سورة لقمان، قال الله عز وجل: وإن جاهداك أي أمراك على أن تشرك بي ما ليس لك بعلم فلا تطعهما. لا تطعهما في الكفر، كانا كافرين يريدانك أن تكفر، لا تطعهما. ثم قال الله عز وجل: وصاحبهما، بر بهما في الدنيا معروفا، أمر. وهذا فيه الوجوب أن يعني الولد يجب أن يبر بأبيه وأمه وإن كان كافرين، لكن لا يحبه محبة قلبية، فإنما يبر به بالإحسان إليه. ومن البر بالأب أن تدعوه إلى الإسلام، تدعوه إلى الإسلام ويعني السنة إلى الطريق الصحيح. وأيضا من ضوابط معاملة الكفار تبادل التجارة معهم، لا بأس تشتري من الكافر والكافر يشتري من المسلم، يتبادل بالتجارة. فقد كان النبي صلى الله عليه وسلم يعامل اليهود في يعني المدينة، مات النبي صلى الله عليه وسلم ودرعه مرهونة عند يهودي، اشترى النبي صلى الله عليه وسلم طعاما من عند يهودي وليس معه مال فرهنه درع، أعطاه درع، ومات النبي صلى الله عليه وسلم والدرع مرهون عند يهودي ب30 صاع من شعير، 30 صاع من شعير. وكذلك عندما غزا النبي صلى الله عليه وسلم خيبر، فبعد ذلك يعني نزلوا على حكم النبي صلى الله عليه وسلم، فقال لهم يعني ابقوا في أرضكم وزارعوها أنتم ولكم يعني نسبة مثلا الربع أو النصف والباقي لي. فكانوا معاملة هذه أرض أصبحت أرض المسلمين، لكن اليهود يعملون فيها بالإجرة، بالأجرة. فلا بأس من معاملة يعني الكفار بالبيع والشراء، في البيع والشراء فهذا جائز. وهنا يعني يذكر يعني خارج من الدرس لكن مسألة مهمة، وهي مسألة يعني المقاطعة. كلما حصل شيء يعني مثلا في فلسطين هؤلاء يعني أصحاب الأحزاب أعلنوا مباشرة المقاطعة، مقاطعة المنتجات، يظن أنهم سيضروا يعني اليهود أو يعني الأعداء من اليهود وغيرهم. أولا يعني مسألة هذه المقاطعة يعني إذا كان فيها ضرر عليهم كما يقول العلماء، يعني ضرر سيتضررون ولن يتضرر المسلمون، فهذا يعني هذا من يعني الأمور يعني التي تنبغي أن يقاطعوا. إذا كان يعني سيتضررون ويعني ينتهون عن أذية المسلمين فهذا هذا من الواجب. لكن إذا كانوا لا يتضررون من هذه المقاطعة بل يتضرر المسلمون فهذا لا يجوز. نقول لا ضرر ولا ضرار. والآن يعني كثير من المنتجات من عند هؤلاء، إذا قلنا مثلا يعني دول المسلمين ما عندهم صناعات مثل صناعاتهم، أكثر ما يأتون من عند هؤلاء، هم المسيطرون على العالم. هذا الأمر الثاني يعني مسألة المقاطعة. طيب نسلم يعني نقاطعهم في يعني ما هذه المشروبات كاكولا وما أدري إيش، يعني حقات اليهود والشوكولاتة وما غيرها من يعني الأطعمة هذه المعلبات. طيب نحن الذي يقول مقاطعة، طيب أكثر من يقول هؤلاء الذين نقاطعهم تراه حالق لحيته ما شاء الله، تقاطعهم في يعني مأكول وما تقاطعهم في فعل الحرام. من أين لك حلق اللحية؟ تشبه باليهود، ويلبس سروال مقطع طيحني أو سامحني يا بابا أو هذا الذي يعني الموضة الجديدة. من أين جاءت؟ من عند الغرب. لماذا لا تقاطعهم؟ في الدين لا نقاطعهم، لا بأس نأخذ من عاداتهم، من أخلاقهم، من
يعني لباسهم الذي يضر ديننا لا نقاطعهم فيه، نقاطعهم في أمور الدنيا. هذا جهل، هذا جهل. إذا كنت صحيح ستقاطعهم، قاطعهم في يعني اللباس، قاطعهم في الأخلاق، لا يعني تتخلق بأخلاقهم، لا تلبس مثل لباسهم. هذا هو الأمر المطلوب. ثم ذكر يعني الشيخ صالح الفوزان رحمه الله تعالى أيضا من ضوابط يعني معاملة الكفار التزوج من نساء أهل الكتاب، بشرط أن يكن عفيفات في أعراضهن، في أعراضهن. وأباح الله عز وجل لنا أكل ذبائحهم، ذبائح أهل الكتاب من اليهود والنصارى. اليهود والنصارى جائز لنا أن نأكل من ذبائحهم، أما غيرهم لا، أما غيرهم لا يجوز، مجوس وغيرهم لا يجوز أكل ذبائحهم. أما اليهود والنصارى هم أهل الكتاب فيجوز، كما قال الله عز وجل: اليوم أحل لكم الطيبات وطعام الذين أوتوا الكتاب حل لكم وطعامكم حل لهم والمحصنات المؤمنات والمحصنات من الذين أوتوا الكتاب من قبلكم إذا آتيتموهن أجورهن محصنين غير مسافحين ولا متخذي أخدان ومن يكفر بالإيمان فقد حبط عمله وفي الآخرة من الخاسرين. فيجوز للمسلم أن يتزوج الكتابية بشرط أن تكون عفيفة في أعراض، أي غير زانية، غير زانية. ولا يجوز أن يزوج المسلمة أن تزوج باليهودي، لا، لا يجوز، هذا لا يجوز. أو النصراني يقول جائز إذا نحن نتزوج منهم، جائز أن يعني يتزوجوا منها، لا، لا يجوز. الله عز وجل يعني أحل للمسلمين التزوج من أهل الكتاب، ولم يحل للمسلمات أن يتزوجن من أهل الكتاب. وأيضا من ضوابط يعني معاملة الكفار لا بأس بإجابة دعوتهم وأكل طعامهم المباح، كما فعل النبي صلى الله عليه وسلم عندما يعني دعاه بعض اليهود فذهب إليهم، ودعاه يعني بعض المشركين فذهب وأكل من طعامهم، مباح، ليس حرام، ليس خنزير، ليس يعني لحم. إذا كان من المشركين لا يكون لحم، لأنه لا يجوز أكل ذبائحهم، مفهوم؟ فإذا كان يعني ذبائحهم ولو كان يعني دجاج أو لا يجوز إذا كان مشرك. أما إذا كان من الكتاب يجوز، إذا كان مشرك لا يجوز، لا يجوز أكل ذبائحهم. أما إذا كان يعني مثلا كما في إندونيسيا الآن يعني الذي يذبح يعني هذا الرجل يعني مثلا يشتري الطعام، والغالب أن الذي يذبح معروف أنه المسلمين، مسلم يذبح هذا، فاشترى مذبوح أكل يعني من المسلمين، فهذا الأكل مباح. فإذا دعاك لا بأس أن تجيبه، لا بأس أن تجيبه وأن تأكل من طعامه، طعام مباح كما فعل النبي صلى الله عليه وسلم. وكذلك من ضوابط معاملة الكفار الإحسان إلى الجار الكافر، لأن له حق الجوار، لأن له حق الجوار. إذا كان جارك كافر له حق وهو الجوار، حق الجوار، تحسن إليه، لا تسيء معاملته، لا يجوز، لا يجوز أن تسيء إلى الجار وإن كان كافرا. الإساءة إلى الجار من الكبائر، وإن كان الجار كافرا لا يجوز أيضا أن تسيء إليه، بل تحسن معاملته. وكما تقدم معنا يعني من الإحسان، كما من الإحسان إلى من بر الأب ومن الإحسان إلى الجار أن تدعوه إلى الإسلام، أن تدعوه إلى الإسلام. ويعني أعظم ما يكون يعني مما يعني يؤثر في قلوب العباد هو الأخلاق الحسنة، الأخلاق الحسنة، يعني تلقاه بوجه يعني بشوش، تضحك في وجهه إذا كان جارك، تحسن إليه، تكرمه، يعني تهدي إليه يعني مثل يعني تهدي إليه الهدية، الطعام أو هكذا، تحبب إليه الإسلام، تحبب إليه الإسلام. إذن فإذا كان الجار كافرا فواجب الإحسان إليه. وكذلك من ضوابط معاملة الكافر أنه لا يجوز ظلمهم، لا يجوز الظلم. الظلم لا يجوز على المسلم
وكذلك على الكافر، لا يجوز، لا يجوز أن يظلم الكافر، تأخذ حقه، تسرقه، تضربه بغير حق، لا يجوز. مثلا الآن هنا في دولة إندونيسيا كثير موجود كفار، صح؟ هؤلاء مستأمنون يعتبرون، لا يجوز الإساءة إليهم، لأن يعني الدولة استأمنتهم في نطاق الدولة، لا يقول نحن سنجاهدهم نضربهم، لا، لا يجوز. يعني قتالهم هذا إذا كان في جهاد أنت مقابل، أما رجل مستأمن لا يجوز. النبي صلى الله عليه وسلم يقول من قتل معاهدا لم يرح رائحة الجنة، من الكبائر. معاهد هو كافر لكنه عاهد، في عاهد الدولة، مثلا جاء من خارج الدولة كافر ودخل إلى هذه الدولة للسياحة أو يسكن فيها، هو كافر خلاص في عهد المسلمين، لا يجوز أن يقتل إن كان كافر وإن كان من كبار الكفار، لا يجوز أن يقتل إذا كان معاهد، لا يجوز. هذا من الكبائر. النبي صلى الله عليه وسلم يقول من قتل معاهد لم يرح رائحة الجنة، وكذلك المستأمن وغيره. فلا يجوز يعني ظلم الكافر، لا يجوز. قال الله عز وجل لا يجرمنكم شنآن قوم على ألا تعدلوا اعدلوا هو أقرب للتقوى، اعدلوا هو أقرب للتقوى. طيب، ثم قال المؤلف رحمه الله تعالى اعلم أرشدك الله لطاعته أن الحنيفية ملة إبراهيم، أن تعبد الله وحده مخلصا له الدين، وبذلك أمر الله جميع الناس وخلقهم لها، كما قال تعالى وما خلقت الجن والإنس إلا ليعبدون، ومعنى يعبدون يوحدون. اعلم معروف، التنبيه، أرشدك الله لطاعته، هذا دعاء من الشيخ لكل من يقرأ، والرشد أن يرشده الله بأن دعاء من الشيخ بأن يرشده الله إلى العلم، للعلم النافع والعمل الصالح. والرشد المراد به هنا الهداية إلى الحق، وضده الغي. قال الله تعالى قد تبين الرشد من الغي، طريق الرشد من طريق الغي، والرشاد من الغي، فالرشد هو الهداية إلى الحق. قال لطاعته، أي أرشدك الله إلى طريق الحق وطريق الهداية، وأرشدك الله ووفقك لطاعته. وطاعة الله عز وجل هي بامتثال أوامره فعلا واجتناب نواهيه اتقاء وجه الله عز وجل. قال أن الحنيفية ملة إبراهيم، الحنيفية هي ملة إبراهيم، معنى ذلك أن الحنيفية هي ملة إبراهيم. وقد أوحى الله عز وجل إلى نبيه أن يتبع ملة إبراهيم، ثم أوحينا إليك أن اتبع ملة إبراهيم، أن اتبع ملة إبراهيم حنيفا. قال الله عز وجل إن إبراهيم كان أمة قانتا لله حنيفا ولم يكن من المشركين. وقال الله عز وجل ما كان إبراهيم يهوديا ولا نصرانيا ولكن كان حنيفا مسلما وما كان من المشركين. والحنيفية، الحنيفية يعني معنى الحنيفية الملة المائلة من الشرك إلى التوحيد. الحنيف هو المائل من الشرك أو عن الشرك إلى التوحيد، عن الشرك إلى التوحيد. قال ملة إبراهيم، نعم، فملة إبراهيم هو يعني الميل عن الشرك إلى التوحيد، وتوحيد الله. وهي ما هي الحنيفية؟ هنا قال أن تعبد الله وحده مخلصا له الدين، هذه ملة إبراهيم، هذه ملة إبراهيم، وهي الحنيفية، عبادة الله وحده و يعني مخلصا له الدين، وترك الشرك، كما قال الله عز وجل عن إبراهيم عليه الصلاة والسلام إذ قال إبراهيم لأبيه وقومه إنني براء مما تعبدون إلا الذي فطرني فإنه سيهدين. هذا معنى لا إله إلا الله، إنني براء مما تعبدون، معناها لا إله إلا الذي فطرني، أي إلا الله، معناها إلا الله. قال الله عز وجل قال له رب أسلم، قال أسلمت لرب العالمين. فهذه هي ملة إبراهيم، وهذه هي الحنيفية، عبادة الله عز وجل وحده مخلصا له الدين، وترك الشرك. وقال أن تعبد الله وحده مخلصا، الإخلاص أن يقصد بالفعل التقرب إلى الله عز وجل وحده،
هذا هو الإخلاص، وهذا الذي أمر الله عز وجل به: وما أمروا إلا ليعبدوا الله مخلصين له الدين. قال الله عز وجل لنبينا محمد: قل إني أمرت أن أعبد الله مخلصا له الدين، أو ديني الدين، الله مخلصا له الدين. قال: وبذلك أمر الله جميع الناس. نعم، أمر الله جميع الناس بعبادته وحده لا شريك له، وترك الشرك، وهي الحنيفية. قال الله عز وجل: يا أيها الناس اعبدوا ربكم الذي خلقكم والذين من قبلكم لعلكم تتقون، الذي جعلكم الأرض فراشا والسماء بناء وأنزل من السماء ماء فأخرج من الثمرات رزقا لكم فلا تجعلوا لله أندادا وأنتم تعلمون. قال الله عز وجل: ولقد بعثنا في كل أمة رسولا أن اعبدوا الله واجتنبوا الطاغوت. هذه الحنيفية. جميع الناس مأمورون بهذا، مأمورون بهذا، بعبادة الله وحده وترك الشرك، النهي عن الشرك. قال: وخلقهم لها، خلقهم لهذه الغاية، هي عبادته سبحانه وتعالى وحده. قال كما قال تعالى: وما خلقت الجن والإنس إلا ليعبدون. فيعني الله عز وجل هذه هي الغاية التي خلق لأجلها الجن والإنس، هي عبادته سبحانه وتعالى وحده، أي توحيده. قال: ومعنى يعبدون يوحدون، ما خلقت الجن والإنس إلا ليعبدون، ومعنى يعبدون يوحدون، كما جاء ذلك عن ابن عباس رضي الله عنه في التفسير. قال: كل آية في القرآن فيها الأمر بعبادة الله، أي معناها توحيد الله، معناها توحيد الله. ومعنى يعبدون يوحدون، يفردونه سبحانه وتعالى بالعبادة. طيب، نكتفي بهذا القدر إلى هنا. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك.